Nou, geen idee van de السنين ما بتغيرش إلا العادات المزيفة. زي حبك ليا مثلا. أنا لقيت في حفلات أم كلثوم اللي ما لقيتهوش في وضعها. الحمد لله على السلامة. السفر ما غيركيش كتير. أنا اللي اتغيرت. كبرت. ما الهجر قالوا عذاب ومرار واليوم بسنة. ما بالك السنين اللي جبتيها. لا. أنت ما اتغيرتش كتير. لسه قادر تجرح بألطف كلام ممكن. ليه سافرتي؟ ليه مشيتي من غير ميعاد رجوع؟ ليه اديتيني امل في الدقايق والساعات والليالي؟ وسبتيه يروح مع السنين؟ انا لازم امشي. ده ما كانش ينفع ترجعي. طالما مشيتي وسبتيني وراكي، يبقى رجوعك ملوش حد يستناه. استنى. انت ما استنيتش، انت اتحبيت، اتجوزت، وودعت من تاني. انا برضه عشت كتير وسط ذكريات، وايام ما يليها ما كانتش بتعدي. من عدت تخسر حاجه بتحبها في نفسك. انا لاني ما خسرتش كل حاجه. دي نهايه حكايات ما عشتهاش. الحكايات مهما انتهت بتبتدي عندك من جديد. وانا هنا استحملت العتاب. خلينا ننسى، خلي الحياة تكمل. لا لا، العتاب معناها ان لسه في فرصه للرجوع. وانا مش بعاتب من نفسي. اختياري العيش مكسور. فاكر في يوم رجعت. فضلت اصبر نفسي بالجوع في كل النهار. بيجي الليل واحلف وعود بنسيانك. ما انساش. بعد كل اللي عشته ما عنديش غير ضيعت عمري بسألك سؤال واحد في كل دوام. وكانت خسارة فيا الحب.